السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير هانين. كنتمنى من هذا الفيديو تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي، امين. يوم مبروك عواشركم، مبروك عليكم هذا رمضان، دخلوا بالصحة وطول العمر بشي امنية. كاع اللي عنده شي امنية الله يحققها ليه بالصلاة والعبادة يا ربي. المهم البنات، هنايا غادي نشارك معكم السلو ديالي اللي كنصايب، وكنتمنى يعجبكم الطريقة ديال السلو. طريقه بسيطة شي حاجة فهمتوا، اي واحد يقدر يجيبها البنات. كنتمنى الطريقة ديال السلو ديالي تعجبكم، ولا عجبتكم ما تنسونيش من like الفيديو، واللي ما abonné ش تابونا. وكنشكر كاع البنات اللي كيصيفطوا لي تعاليق زوينة من هذا الفيديو، كنشكركم بزاف البنات. المهم البنات، هنايا كما كتشوفوا عندي هنايا اللوز، عندي هنايا كيلو ديال اللوز، عندي هنايا كيلو ديال الكاوكاو. انا خديت البنات كاوكاو منقي، ماشي اللي فيه. المهم خديتو انايا منقي. هنايا رابعه ديال ايلان، ورابعه من حبه حلاوة، نافع، الصوجه. هنايا البنات مسكه حره وكوزه، القرفه. المهم كلشي هادشي البنات كله اللي غادي يدار في السلو كله كاين هنا البنات. اللوز بعد ما دهناه هنايا بالزيت، وغادي نديرو غير في الفران بالجلفه ديالو. حيد زلافه هنايا باش نزين. هنايا كما كتشوفوا البنات راني نقيتها هنايا وفسختها. هنا كندوز نحمر كاوكاو ديالي هنايا في الزيت حتى ياخذ واحد اللون هنايا ذهبي. وهداك الزيت البنات اللي كنحمر فيه انايا كاوكاو ونحمر فيه داك الزلافه ديال اللوز، ما غاديش البنات نلوحو، غادي ندوز نحتفظ به. هنا البنات بعد ما حمرنا هنايا الجنجلان وحمرنا هنايا كاوكاو، عندنا كيلو ديال الجنجلان كما قلت لكم البنات، وكيلو ديال اللوز، وكيلو ديال كاوكاو مفسخ. هنا البنات كلشي داكشي البنات جمعتو هنايا طحنتو في ال hachoir. هنايا كيلو ديال اللوز، كيلو ديال الكاوكاو، كيلو ديال الجنجلان، رابعه ديال الايلان، غير البنات حبه حلاوة والنافع. درت منهم 3 المعالق ديال حبه حلاوة، وثلاثة المعالقات ديال النافع، ومعلقة ديال القرفه، ومسكه حره، وكوزه. المهم البنات هادشي كاع راه كما كتشوفوا كاع الناس اللي كيعرفوا يديروا سلو راه هادشي اللي كيدار. والبنات بعد ما طحنت داكشي كله هنايا، ما بغيتش نزيد نطول لكم الفيديو، نصور لكم الطحين وداكشي. المهم غادي نطول لكم الفيديو بزاف. راه كلشي داكشي حمرته انايا في الفران وطحنته هنايا في ال hachoir. درت كيلو ونص ديال، انا عندي كيلو من الحاجة، درت كيلو ونص ديال الطحين. انا درت البنات القمح الكامل بالنخاله ديالو، حمرته وطحنته في ال hachoir حتى هو باش تحيد من ديك النخاله. بعد ما درنا العناصر كل البنات كلها طحناها ودرنا في هذا البانيو كبير باش نخلطوا البنات العناصر جيدا وتدخل مزيان. اللي كما قلت لكم داكشي اللي طحنت كله المقادير اللي قلت لكم درت هنا في هذا البانيو باش ندوز نخلطوا البنات مزيان. داكشي تخلط لينا مزيان هنايا. عاد نعاود نديرو، خلطت انا البنات بزيت العود وهداك الزيت اللي قليت فيه كاوكاو واللوز، زلافه ديال اللوز للتزيين. داك الزيت ما بغيتش البنات نلوحو، خلطت به تا هو مع زيت العود خلطته. وما درتش البنات الزبدة انايا في السلو ديالي، ما درتش فيه الزبدة. اللي بغات دير الزبدة كله الطريقة ديال السلو ديالها. انا البنات ما درتش الزبدة هنايا، درت غير زيت العود والزيت اللي قليت فيه الكاوكاو والعسل الحر. درت انايا البنات جوج كيسان ديال العسل الحر سخنتهم، هما اللي خلطت، ما درت بهم، ما درت لا سكر glacé لا حتى شي حاجة، درت غير العسل الحر. خلطت جوج كيسان ديال العسل الحر، خلطتهم سخنتهم هكا في كاسرونه، ودرتهم البنات مع الزيت العود. وداك الزيت اللي قليت فيه هو اللي احتفظت به البنات كاوكاو، هو اللي غادي ندوز نخلط به انايا السلو ديالي. كنتمنى الطريقة ديال السلو ديالي تعجبكم البنات. هنايا راه كما كتشوفوا راني جوج كيسان ديال العسل الحر سخنتهم هنايا في كاسرونه، وما درتش انايا كما قلت لكم سكر glacé. كنتمنى الطريقة ديالي تعجبكم ديال السلو. انا البنات كما قلت لكم راني درت غير قلت لكم كيلو ديال اللوز، كيلو ديال الجنجلان، كيلو ديال الكاوكاو، رابعه ديال الايلان، 3 المعالق ديال حبه حلاوة، 3 ديال النافع، معلقه ديال القرفه، مسكه حره، كوزه. ايوا البنات هادشي اللي درت هنايا في السلو ديالي. كنتمنى الطريقة ديال السلو ديالي تعجبكم، والا عجبتكم كما كتشوفوا البنات هنايا. ودرت زيت العود. واللي خلطت به قلت لكم، والعسل الحر والزيت اللي قليت فيه واللي احتفظت به. وهنا البنات غادي ندوزو ندلكو سلو ديالنا. سلو خصو البنات دليك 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 البنات باش يجي هو هذاك. المهم البنات باش دوك العناصر يدخلوا مع بعضياتهم ويجي داك السلو يجي لذيذ البنات. هذه هي الطريقة. المهم انايا الزبدة ما درتهاش في السلو، ما كل الطريقة ديالو، كاين اللي كيدير الزبدة كاين اللي ما كيديرهاش. المهم انا ما كتعجبنيش الزبدة في السلو، ما كنديرهاش، وكله الطريقة ديالو. المهم البنات هنا كنتمنى الطريقة ديال السلو ديالي تعجبكم، وكنتمنى يعجبكم la vidéo. المهم هنا البنات كما كتشوفوا هنايا انا درت ثاني زيت العود. هنا البنات دزنا لزيت العود باش نكملوا بيد ديالنا. هنايا راه باقي السلو ديالنا ناشف، غادي نعاود نزيدو زيت العود هنايا. كما كتشوفوا البنات هنايا راه السلو ديالنا كيبغي دليك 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 مزيان. كما كتشوفوا البنات هنا راني كيف هو تخلط مزيان باش يجي زوين ويشرب هذوك العناصر ديالو، كلشي داكشي يدخل في بعضياتو. كما كتشوفوا البنات هنا راني دايرة طابليه هنا وسايره ندلك البنات في السلو ديالي. كنتمنى يعجبكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا من التعاليق الزوينة ديالكم والبصمه لقناتي، بصمة ديالكم في قناتي. كنشكر كاع البنات اللي كيخليو لي كومونتيرات زوينة، كنشكركم من هاد la vidéo. والله البنات لا كنشكركم بزاف. كما كتشوفوا البنات هنا السلو ديالنا راه كيبغي دليك دليك البنات مزيان. هنايا راه دلكتو مزيان هنا وتخلط مزيان، وكنتمنى الفيديو يعجبكم. خصو يولي بان لكم البنات معلك بالدليك. ايوا كنتمنى تكون عجبتكم الطريقة ديال السلو ديالي. كل واش كيقول لي، شي كيقول لي السلو، شي كيقول لي السفوف، كاين اللي كيقول لي التقاوت، كل واش كل بلادو والزي ديالها. المهم البنات هنا السلو ديالنا بعد ما تخلط كنتمنى يكون عجبكم. هنا البنات راني درتو فوق الطابله وعاود دلكتو مزيان. وهذه هي الطريقة ديال السلو ديالنا، كنتمنى تكون عجبتكم. وإلا عجبتكم ما تبخلوش عليا ب like الفيديو التعاليق الزوينة ديالكم. هنا البنات راه عمرت الطبسيل وشاط ليا هنا ثاني في البانيو. السلام عليكم البنات.